مساء الخير واهلا بيكم في فيديو جديد. من فضلك لو الفيديو ده عجبك ما تنساش تضغط لايك. في زمن كانت فيه الأغنية المصرية بتعيش أزهى عصرها، ظهر صوت ملائكي خطف القلوب من أول لحظة. صوت نقي وقوي جمع بين الأداء الأوبرالي والإحساس الشرقي الدافي. عفاف راضي النجمة اللي صنعت مجدها في وقت قصير، لكنها قررت إن هي تبعد عن الأضواء فجأة. طب إيه السبب؟ وإيه قصتها من البداية للنهاية؟ ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة. عفاف راضي اتولدت في 5 مايو سنة 1954، ومن طفولتها كان واضح إن هي موهبة استثنائية. عيلتها شجعتها على دخول معهد الموسيقى العربية وهي لسه صغيرة، وهناك بدأت تدرس أصول الغنى الشرقي. لكنها ما اكتفتش بكده، وقررت إن هي تكمل دراستها في المعهد العالي للكونسرفاتوار، وده كان نقلة فنية كبيرة في حياتها. في الكونسرفاتوار درست مع كبار الأساتذة وتعلمت الغنى الأوبرالي الكلاسيكي، وده ظهر بوضوح في قوة صوتها وتحكمها في طبقاتها. والميزة دي كانت نادرة وقتها، لأنها جمعت ما بين الغنى الشرقي والأداء الأوبرالي، وده اللي خلى صوتها فريد من نوعه. لكن ازاي وصلت عفاف راضي للشهرة؟ القصة بدأت لما لاحظها الموسيقار الكبير بليغ حمدي، واللي كان معروف بقدرته على اكتشاف المواهب. وزي ما قدم من قبل عفاف راضي ميادة الحناوي وعلي الحجار، لما سمع صوتها لأول مرة قال جملته الشهيرة: دي كنز، والصوت ده لازم يسمعه كل الوطن العربي. وفعلا بليغ حمدي خدها تحت جناحه وقرر ان هو يكون المشرف على انطلاقتها الفنية، وبدأ يقدم لها اغاني لحنها مخصوص لصوتها. اول اغنية قدمتها عفاف راضي كانت ردوا السلام، والاغنية دي كانت تجربة جديدة للجمهور، لانه لاول مرة يسمع صوت بملامح الاوبرالية لكن في اغنية شرقية خفيفة. نجاح الاغنية كان مفاجئ وفتح لها باب النجومية بسرعة كبيرة. بعدها بليغ قدم لها أغاني تانية حققت نجاح كبير، زي هوا يا هوا، الأغنية اللي بقت واحدة من أشهر الأغاني الرومانسية في السبعينات. وكمان أغنية ابعد يا حب، ودي كانت من الأغاني اللي أظهرت مدى إحساسها العالي. وكمان أغنية يمكن على بالي، أغنية درامية قوية بتعبر عن الشجن والولع. وكمان أغنية تستاهل، واللي بقت من الأغاني اللي لسه بتتغنى في المناسبات لحد النهاردة، وغيرها من الأغاني اللي كانت جزء من شكل الموسيقى المصرية في السبعينات والثمانينات. النجاح ده ما كانش مجرد نجاح غنائي، لأن عفاف كانت خاضت تجربة المسرح وقدمت مسرحيات غنائية ناجحة، زي أهلا يا دكتور مع سمير غانم وجورج سيدهم، ودي كانت من أشهر المسرحيات الكوميدية وقتها. وكمان ليلة من ألف ليلة مع يحيى الفخراني، واللي كانت مسرحية غنائية استعراضية مميزة. مش بس كده، لكن عفاف راضي كمان كان ليها تجربة في السينما، وقدمت فيلم مولد يا دنيا مع محمود ياسين وعبد المنعم مدبولي. لكن التجربة دي ما كررتهاش تاني، وفضلت إن هي تركز أكتر في الغنى. مع بداية الثمانينات بدأت شهرة عفاف راضي تقل تدريجيا، ومع دخول التسعينات كانت تقريبا اختفت من الساحة الفنية. وده خلى جمهورها يسأل: ازاي نجمة بالأهمية دي تختفي فجأة؟ الحقيقة إن في أكتر من سبب لغيابها، ويمكن أهمهم التغير في شكل الأغنية المصرية مع ظهور موجة الأغاني السريعة والإيقاعات الحديثة. بدأت الأغاني الطويلة والطربية تتراجع، وده كان سبب إن عفاف راضي ما قدرتش إن هي تواكب الموجة الجديدة. كمان رفضها إن هي تقدم أغاني غير مقتنعة بيها. عفاف كانت دايما مؤمنة إن الفن رسالة، وإنها مش ممكن تغني لمجرد الانتشار، وده خلى أعمالها قليلة مقارنة بمطربين تانيين. كمان اهتمامها بحياتها الشخصية، لأنها قررت إن هي تكرس وقتها لأسرتها، وكانت شايفة إن الفن مهم لكن مش أهم من حياتها الشخصية واستقرارها. كمان إنها اتجهت للعمل الأكاديمي بعد ما ابتعدت عن الساحة الفنية. قررت إن هي تركز أكتر على تدريس الموسيقى في الكونسرفاتوار، وفعلا بقت واحدة من أهم الأساتذة اللي درسوا أجيال جديدة من المطربين.
وبرغم انها اختفت لفترة طويلة لكن حاولت ان هي ترجع اكتر من مرة. مثلا في سنة 2000 قدمت ألبوم جديد لكن ما حققش النجاح اللي كانت متوقعاه، وده كان محبط بالنسبة لها. وبعدها ظهرت في حفلات قليلة وكان واضح ان جمهورها لسه بيحب صوتها، لكن الزمن اتغير ومش كل الناس كانت لسه بتسمع النوع ده من الأغاني. لكن برغم كل ده أغانيها القديمة لسه عايشة ولسه رمز للفن الراقي اللي بيعتمد على الصوت والإحساس الحقيقي، بعيد بقى عن أي بهرجة أو ضوضاء. هنا السؤال اللي ناس كتير بتسأله: هل كان قرار اعتزالها وابتعادها عن الأضواء قرار صحيح، ولا كان المفروض إن هي تستمر وتحاول إن هي تواكب التغيرات زي ما عمل نجوم تانيين؟ في ناس شايفة إنها لو كانت استمرت كان ممكن تقدم أعمال قوية تتماشى مع العصر الجديد، لكن في ناس تانية شايفين إن ابتعادها حافظ على صوتها الجميل في عقول الجمهور بدل ما تقدم أغاني مش مقتنعة بيها. في النهاية تفضل عفاف راضي واحدة من أهم الأصوات اللي ظهرت في تاريخ الأغنية المصرية، وغيابها كان خسارة للفن لكنه كان مكسب لاحترامها لنفسها ولفنها. لو عجبتكم الحلقة بتاعت النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة، وقولوا لي في التعليقات ايه اكتر اغنية بتحبوها لعفاف راضي، وهل شايفين انها كان لازم تكمل ولا قرارها بالاعتزال كان قرار صحيح. حلقة النهاردة خلاص خلصت، انا بشكركم لو انتم لسه معايا لحد دلوقتي، شكرا لكم، مع السلامة. في بداية الثمانينات ظهرت بنت شابة قدرت إن هي تخطف الأنظار بجمالها الهادي وملامحها المصرية الأصيلة، اسمها منى إسماعيل. صحيح مش كل الناس النهاردة فاكرينها، لكن وقتها كانت نجمة صاعدة ووعدت إنها تكون واحدة من نجمات جيلها، لكن فجأة اختفت عن الأضواء ومحدش سمع عنها حاجة لحد ما ارتبط اسمها بجريمة قتل المخرج الكبير نيازي مصطفى. مين هي منى إسماعيل؟ وليه اعتزلت الفن فجأة؟ وإيه علاقتها بالمخرج اللي مات في ظروف غامضة؟ تخيل معايا فنانة سعودية بدأت من الرياض وصوتها وصل للبنان وبعدها وصلت لمصر، البلد اللي صعب جدا حد يفرض فيها لهجته، لكن هي عملت المستحيل. مش بس غنت بلهجتها السعودية في مصر، لا دي فرضتها وخلت كل الناس تغني معاها وتحب أغانيها من غير ما تغير ولا كلمة. النهاردة هحكي لكم عن واحدة من أهم وأشجع الفنانات في تاريخ الخليج، رحلة نجاح، شهرة، أضواء، ترحيل من بلدها، وفقر جديد في آخر أيامها، وحكاية غريبة جدا عن اختفاء زوجها اللي محدش يعرف لحد النهاردة هو راح فين. خليكم معايا للنهاية لأن قصة عتاب فيها حاجات هتسمعها لأول مرة، وصدقني هتستغرب قد إيه الحياة بتتقلب من فوق لتحت في لحظة.